اذا السلام عليكم، احنا معكم تاني ان شاء الله. في هذا الفيديو غندير لكم شي اكزرسيسات، مهم شي حاجه بسيطه زعما في بولينوم باش تفهموهم مزيان مزيان مزيان، باش نختبر الفهم ديالكم واش فاهمين نيت مزيان داكشي اللي قلت لكم في ثلاثه الفيديوهات الفايتين ولا لا. دابا عزيزي الطالب عزيزي الطالبه، شد واحد الورقه ديرها قدامك، شوف هادشي اللي غنقرا عليك دابا، قول لي غير واش صحيح. صحيح. واش خطأ؟ هي خطأ، ولكن علاش؟ كتب فيها خطأ ولكن علاش؟ فهمتي؟ اذا نبداو من هنا. عندك واحد الدوغري ديال واحد بولينوم بي هو ديال، الوغ هادشي كيستلزم لينا بلي ان الدوغري ديال بي بريم هو دي موان زين. شوف انت واش صحيح ولا خطأ وجوستيفي لي الا كانت خطأ. حتى انا نوريك جوستيفيان ديالي من بعد ما نقرا هادشي. المهم الا كانت بي الدوغري ديالها هو دي، الوغ الدوغري ديال بي ليكس كاري هو جوج دي. الا كان الدوغري ديال بي هو دي، كيستلزم لينا بلي انه الدوغري ديال اكس كاري فوا بي دي اكس بلس دو هي دي بلس دو. اما الا كانت الدوغري ديال بي هي جوج، الوغ سوي ديال اكس كاري زيد لي هاديك بي اي دو. واخيرا الا كانت الدوغري ديال بي هي 4، الوغ سلوي دو اكس كاري بلس بي هي 4. اذا حاول تحبس الفيديو وتشوف داكشي ديالك وتجاوب عنها واش صحيح ولا خطا وتجوستيفي الخطا، باش تمكن من هاد المعطيات ديالك واش واخدين شي حاجه مزيان ولا لا. اذا بعد ما وقت في الفيديو، احنا دابا سي لو ديغري. اذا بالنسبه الاولى غنقول لك انها خطا. علاش؟ دابا نفترضوا ان بي هي كونستانت، الدوغري ديال كونستانت هو صفر. اذا بي بريم شحال من الدوغري ديالها؟ هو لانفيني، كنعطيك صفر. والبولينوم نول كنعرف بلي ان الدوغري ديالها هي موان انفيني، كنسبوزوها هي موان انفيني. اذا المهم ما كتجوستيف ليك هاد يعني ما كتستلزمش هاد ان بي بريم كتساوي دي موان زين. يعني انت كتستلزمها ملي كتكون هذيك غير كونستانت، ملي كتكون بي غير كونستانت وايضا نون نول. فهاديك الساعه نتفقوا معاك نقولوا بلي ان هذيك بلي ان المشتقه ديالها الدوغري ديالها هو دي موان زين. الثانيه صحيحه، الثالثه صحيحه، الرابعه خطا. علاش الرابعه خطا؟ علاش خطا؟ واخا عزيزي الطالب وعزيزتي الطالبه، افترضوا بلي ان ديك بي مثلا نعطيك شي بولينوم، افترض الدوغري ديالها جوج ياك، افترض بلي انها موان اكس كاري زائد واحد. اذا ندير اكس كاري زائد بي، شحال تعطيك؟ غتعطيك واحد. وواحد واش الدوغري ديالو هو جوج؟ امبوسيبل. اذا انا عطيتك كونتر اكزامبل، اذا بينت لك بلي انها خطا. وبالنسبه للخامسه فهي صحيحه. اذا ندير نفس الشيء بالنسبه لهادو، عندنا واحد بي و كيو كنتعمل ل ار ل اكس دو بولينوم نون نول، هادو غير منعدمتين، الكويسيون ديالهم غيال parmi les affirmations suivantes lesquelles sont vraies و شكون فيهم لي فوس و جوستيفي ليا. اذا عزيزي الطالب عزيزي الطالبه، طبعا ورقه وحاولوا تجاوبوا. عندك الدوغري ديال واحد بي بلس كيو اي توجور لا سوم دي دوغري دو بي اي دو كيو. هادشي كامل شفتو، هادشي كامل راه قلت لكم في الريزومي كامل، ما كاينش شي حاجه ما قلتهاش لكم في الريزومي، كاين هنا وما قلتش لكم في الريزومي. اذا شوف الصحيح ولا خطا وجوستيفي. le degré de P plus Q est toujours égal soit au degré de P soit au degré de Q. شوف انت الصحيح ولا خطا. le degré de P fois Q est la somme des degrés P et Q et de Q. le degré ديال P في Q prime باش تعطيتي ديك Q est toujours égal au degré de Q fois P prime. شوف انت واش صحيح ولا خطا. وعرفتي الا كانت خطا
دير شي كونتر اكزومبل غيكون حسن باش تشوف راسك واش فاهم. اذا لو دوغري ديال بي اكس او كاري فوا كيو اكس او كاري اي لو دوبل دو لا سوم دي دوغري دو بي اي دو كيو. وقف في الفيديو جاوب دير كونتر اكزومبل دير المهم جوستيفي ماشي مهم كيفاش جوستيفي. اذا بعد ما وقفت الفيديو هنا رجعنا ليك. اذا الاولى غنقول لك بلا انها خطأ. بي دوغري ديال بي زائد كيو ماشي دائما هي الدوغري ديال الصوم ديالهم، والدوغري ديال بي زائد كيو ماشي هي دائما الدوغري ديال وحده فيهم، ماشي دائما. كونتر اكزومبل بالنسبه للاولى هادشي قريناه في هادشي قالوك هنا جينيرال. واخا نمشيو كاع حنا المهم نديك كونتر اكزومبل حسن. مثلا بي زائد كيو هادي اكس وهادي ناقص اكس، اذا المجموع ديالهم سي با لو المجموع ديالهم هو صفر مثلا، ولا اكس زائد واحد، ولا المجموع ديالهم مثلا واحد. اذا لا سوم دي دوغري جمعنا دوغري زائد دوغري عطاك جوج، واش هما دوغري ديالهم هما جوج؟ خطأ. ثم توجور سوا دوغري ديال بي او دوغري ديال لا، هادي عندها مثلا دوغري واحد، هادي عندها دوغري واحد، والمجموع ديالهم عنده دوغري صفر مثلا. واش غتكون وحده فيهم؟ اكيد لا. بالنسبه للثالثه فبي فوا كيو لا سوم دو دوغري دو بي اي دو كيو. اذا دوغري ديال بي فوا كيو هي لا سوم دي دوغري، هي مجموع ديال دوغري ديال بي اي كيو. بي فوا كيو هي صحيحه، هادشي قرينا في غوزيامي، رجع لغوزيامي انا ما شفتيش. لو دوغري ديال بي فوا كيو بريم اي توجور ايكال او دوغري ديال كيو فوا بي. لا ماشي دائما، غير في بعض الحالات فقط، ماشي ديما. والاخيره هي صحيحه. بالنسبه للجوستيفي ديال هذه ناخذ مثلا هنا اكس فوا اكس او كاري، مثلا اكس فوا اكس او كاري اكس بوسونس 3. واخا انا هنا اكس او كاري، الشق ديال اكس او كاري جوج اكس، عندي هنا دوج اكس او كاري دوغري ديالها هو جوج ياك، وعندك هنا اكس او كاري فوا اكس الشق ديال اكس هو واحد، عطيك اكس او كاري. قلنا هنا جوج اكس او كاري ماشي كونتر اكزومبل مزيان. نشوف شي كونتر اكزومبل مزيان. مثلا واخا نفترض شي واحده فيهم كونستانت، حيت قالك هنا غير نون نول. نفترض شي وحده كونستانت فيهم، مثلا كاد كيف كونستانت. اذا مثلا اكس فوا الشق ديال واحد هو صفر، اذا صفر. وعندك هنا واحد فاش الشق ديال المهم كيساوي واحد. اذا ماشي ديما. نتمنى يعجبكم هذا الشيء ان شاء الله، وما تنساوش لايك ابوني وتفاعلوا معايا مزيان باش ان شاء الله نكمل معكم كاع الدروس والريزوميات والتمارين حتى هما. والصلاة والسلام على رسول الله، وبون شانس ان شاء الله.